هذا جايب معاه واحد شبهه شكله يخوف بيدخل علينا. لا حول ولا قوه الا بالله، هذا ما يستعلى على وجهه. اقول قفلي الباب زين وانا بروح اتفهم معه. لا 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 تكفين اقعدي، ما نبي مشاكل معه. لا تخافين يا مي، لا تخافين وانا امك، تبين نفسك انت بس. على يا وقت وين اللي على بالي يجي ويروح. اقول لك تبي حق راسك ولسنه قدام. اي والله تكفى مقطوعين. زوجنا اختك اللي شفتها برا، وابشر وابشر بوالله اللي سنعك بكل شيء. قوم انت وياه واطلعوا برا. انتوا ما تخافون الله؟ انت ما تستاهل على دمك؟ ما عندك نخوة ولا رجولة؟ مدخل رجال غريب على عقلك؟ الرجال هذا بنوم عندي الليلة غصبا عن اللي يرضى واللي ما يرضى. تقلعي. ما باقي الا السرابيل تسكنون ببيتي. اقول يا نواف طلع برا. الرجال هذا اللي مو بعجبك يصير زوج بنتك زين؟ احترميه واحترميني، فاهمه؟ كفو يا النسيب. فككوها. هدي هدي يا مي، وراس كذا عدله. اقول لس مسكتهم قربت. انت بس انتبهي للوالده وانتبهي لنفسك، خلي الموضوع علي. يلا مع السلامه.